بالنسبة للاحتجاجات، الراي ديالك صحيح 100%، حيت حنا بلادنا ما بغيناش تولي بحال سوريا، حيت اهم حاجة واهم نعمه عندنا في هذا البلد هي الامن. يعني الامن كيجي قبال من الغذاء وقبال من المستشفيات، كونوا واقعيين. متفقه معايا اختي سكينة؟ متفقه معك، الامن والسلام والاستقرار. Exactement. فما يمكنش انايا غادي نخل بالنعمة الاولى في الترتيب باش نجيب واحد النعمة الثالثة في الترتيب. هذه وحده. ثاني حاجة، كاس العالم هذا اللي احنا مقبلين عليه غادي يضطر الدولة اوتوماتيكيا انها تصلح المستشفيات وداكشي كامل بدون اصلا الشعب ما يهضر. ثالث حاجة اختي سكينه، هي قلت لك قبيلة تهضري لنا على التضخم، حيت بزاف الناس ما عارفينش ان الحكومة اللي عندنا حنا دابا حاليا كانت كتواجه مشكل التضخم اللي كان طالع بنسبة ديال 7%، وهاد الحكومة قدرت تهبطو ل1%. هذا راه انجاز. مع الجوج ومن بعد دابا هبطنا ل1%، هذا راه اكبر انجاز ديال l'inflation. اييه، هادشي راه ما عارفينوش شنو هي l'inflation. Exactement، حيت فين ما كتمشي واحد الحكومة سابقه في النهاية ديالهم كيخليو الدولة كتعاني، فالحكومة اللي كتجي موراها كتلقى déjà الدولة عندها معاناة في واحد، عندها نقوصات بزاف كيخصها تصلحهم عاد تبدا تبني. الناس ما عارفينش هادشي. الناس كيسحاب راه كتشد واحد الحكومة صافي كتلقى كلشي مقاد كتبدا تشفر. لا، راه كاين ناس اللي كيخدموا غير صحاب لهم ولفو تا شفار autour d'eux، وكلشي كيجيب لهم الله شفار. يعني اي واحد خدام في الحكومة راه شفار عندهم، ديك الفكرة صافي طلعت لهم، دخلت لهم في راسهم. Exactement. البلاد ديالنا باش زوينه، خدمتي راك غادي توصل. الا كنتي من داك النوع اللي اتكالي وكيتسنى الناس يديروا، راه السما ما كتصبش بالفلوس. خاص ضروري تقرا، تزير راسك، تصبر، واخا ما تقولش عييت، فهمتي، تكمل. بحال دابا هذا تيكسب حكومة شفاره، اخنو شفاره. خويا عطينا بما فيه، شنو شفر لك؟ 200 درهم، 300 درهم، 500 درهم، مليار، جوج، عطينا شنو شفر يعني عطينا داكشي بالحجة والدليل، ماشي غير سمعتي سامع داوي خاوي. عطينا داوي بالعامر و partager وسير والبرلمان وتحاسب معاهم، راه كاين ربط مسؤولية بمحاسبه ودعيه، عندك الحق. ما انت داوي خاوي لا. Exactement. المشكل اللي عند اخنوش هو انسان كيخدم، ولكن اللسان ديالو كيخونو بعض المرات في المقابلات. فالناس، انت مثلا واش غتفضل انسان كيهضر بفصاحة ولسان مطلق والعمل ديالو قليل، او لا تفضل شخص اللي كيعمل ولكن الكلام ديالو ما هواش؟ انا نفضل الشخص اللي كيخدم، ماشي اللي كيجي يزوق عليا بالهضره والخدمة والو. الشفرة والفساد في البلاد كاينه في الصغار، كاينه في الصغار، كاينه. غتلقى اللي غيشفرك غير حريفي ولا شي واحد غير معاك. راه الفساد كاين اصلا. ما حنايا خاصنا كل واحد خاصو يراجع نفسه عاد باش يقول في الكبار. شوف صغار اش يديروا، ما تيرحموكش. اسم الكتاب Ainsi parla Zarathoustra. Exactement. وكنهضر مع شي ناس كنبغي نقول لهم دوك الافكار اللي كتقولي، حيت حنا puisque في الخدمة وهكا كتبقى تتلاقى مع ناس اللي حتى هما عندهم نفس الفكره، خصهم يخرجوا خصهم يديروا، وراه كون ما ضربوهمش البوليس هما الاولين كاع ما يضربوهم. كنقول لهم كاين السيدة وحده اللي كتكبس هنايا في ال live. الاخوان حشومه، كبسوا نوصلوا ل 1 مليون، يلا please باش الناس زاغاتوسترا تكباس les amis. لك كنقول لهم راه ماشي هكا الامور كخصها تكون. خاص، حيت الملك ديالنا من ضمن الصفات اللي عنده كيبغي يخدم في، يعني واعزموا على قضاء حوائجكم بالكتمان. راه ما يمكنش تبقى كاع دوك les plans اللي انت باغي ديرهم وتوصل ليهم تعلم بهم الشعب ديالك en public، حيت كاينين دول معاديه لينا ما خصهمش يعرفوا اصلا حنا المغرب ديالنا شنو الخطط اللي داير للمستقبل باش ما يعرقلوش هذوك المشاريع. الناس ما كيفهموش هادشي. خاص الشعب يكون partagez. على قلب واحد، تكون عندنا غير على هاد البلاد. يلا شباب نوصلوا المليون باش نمشيو. exemple ديال سوريا، راه فاش خل الامن عندهم ولاو كيتعرضوا الناس لاختطافات، ولاو كيتعرضوا الناس للتعنيف، ولاو كيتعرضوا الناس للقتل. فاك جنسي. ما قدرتش نشكرك اخويا على القلوبه اللي صيفطتي، حشومه. هينوضوا لينا صحاب الحال غدا. غير صيفط بدل السمية وباش وصيفط بها يلا، ولكن راك فهمتي شنو كاين. يلا صيفطوا، الناس بغاو يمشيو نينيو. يلا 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 مستر نيو، صيفطوا القلوب. thank you so much. قلب المغرب هذا قال لك هذا حاقد على هادو اللي ناضوا داروا المظاهرات. الله يعطيك الصحة، هو كيصيفط القلوبه ديال المغرب. هذا وطني، الوطنيه. قال لك اويلي على PhD، كتقول كبيسو. كبيسو PhD. يلا tapotez tapotez les amis، تنقولوها tap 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 please، tap tap send، tap tap send. عرفتي ديك tap tap send هي هادي ديالي انا، خصني ندير لهم نداء tap tap send. thank you شاب العربي، نداء tap tap send. خصني ندير لكم انا collaboration اشهار فابور دابا. سير. برافو عليك.